في أفريقيا اليوم تحتل مصر المرتبة الأولى، ثم لا أحد يطلق عليها الثانية. حتى في الشرق الأوسط يمكن أيضا تصنيف قوة مصر العسكرية في المقدمة وفقا تصنيفات القوة العسكرية العالمية لعام 2022 تحتل مصر في مرتبة 1-2، وتركيا التي غالبا ما تظهر في العالم في المرتبة 1-3، والمنافس القديم إسرائيل أيضا في المرتبة 18. أكبر سبب يجعل مصر تحتل مرتبة عالية جدا هو أنها تمتلك عدد كبير من الجيوش، والقوة الإجمالية للجيش المصري والبر والبحر هي 450 ألف جندي، من ضمنهم 320 ألف في الجيش، و20 ألف في البحرية، و30 ألف في القوات الجوية، و80 ألف في قوات الدفاع الجوي، و60 ألف في الحرس الوطني. حرس الحدود 14 ألف جندي، قوات الأمن العام 60 ألف جندي، خفر السواحل 7000 جندي، قوات الاحتياط حوالي 25,000. في ظروف الحرب يمكن لمصر جمع 700 ألف جندي للقتال. يمكن وصف هذه البيانات في الشرق الأوسط بأنها فريدة من نوعها. بالطبع الآن الحرب ليست تقتصر فقط على الكثير من الجنود والقوة، بالإضافة إلى ميزة الكثير من الجنود، فأن أسلحة مصر ومعداتها متطورة جدا، من بينها الجيش المصري الذي يبلغ 320 ألف جندي، مجهزين بأكثر من 4400 دبابة من مختلف الأنواع، منها 1130 دبابة قتال رئيسية من الجيل الثالث M1A1، وأكثر من 5000 مركبة قتالية مختلفة، وأكثر من 4000 مدفعية من مختلف العيارات، و100 صاروخ أرض، و2660 صاروخ مضاد للدبابات. والمعدات كبيرة، ولكن هناك عدد كبير من الدبابات من الاتحاد السوفيتي خلال الحرب الباردة، والآن هذه الحقبة قد عفى عليها الزمن منذ فترة طويلة ولم يتم تفصيلها هنا. وخاصة عدد كبير من دبابات القتال الرئيسية M1A1 التي بنتها الولايات المتحدة المساعدة الدولية في مصر. أحدثت هذه الدبابة ضجة كبيرة في الغزو الأمريكي للعراق، ومع ذلك فإن دبابة القتال الرئيسية M1A1 المنتجة في مصر ليست مجهزة بدروع اليورانيوم المنضب والقذائف الخارقة للدروع من اليورانيوم المنضب، ولكنها تستخدم دروعا مركبة وقذائف عادية خارقة للدروع. وفي الوقت نفسه تم إمداد مصر أيضا بدبابات T-90 الروسية، ووزارة الدفاع والإنتاج الحربي المصرية وشركة يورلواكنز لفوض الروسية. وتوصل وكلاء تصدير الأسلحة إلى اتفاق لبناء 500 دبابة قتال رئيسية من طراز T-90 وفقا للترخيص. وفقا لمصادر صناعة الدفاع الروسية، ستقوم شركة يوفيزي الروسية ببناء مصنع في مصر لتجميع دبابات T-90. وعلى العموم فإن القوات المدرعة البرية المصرية كبيرة جدا، وجميع أنواع الأسلحة مجهزة في عشرات البلدان الأفريقية، متطورة نسبيا من التكوين الهيكلي والدرجة المتقدمة من الأسلحة والمعدات. يمكن القول إنها بنية مثالية مع قوة هجوم برية معينة وقوة دعم جوية معينة، لكن الأكثر إثارة للاهتمام هو قوتها البحرية والجوية، لأن موقع مصر الجغرافي مهم جدا، فلتطوير البحرية يولي أهمية خاصة لسلسلة من صفقات شراء الأسلحة في السنوات الأخيرة جعلتها مباشرة من بين أقوى القوات البحرية في شمال أفريقيا وحتى الشرق الأوسط. البحرية المصرية اليوم يمكن وصفها بكلمة مبتدئة: إيطاليا، فرنسا، الولايات المتحدة، ألمانيا وغيرها من القوى البحرية الأسلحة والمعدات. تصل إلى إزاحة الحمولة الكاملة لأكثر من 20,000 طن من السفن الهجومية البرمائية من فئة الرياح الشمالية الغربية، وصولا إلى سعر وحدة يزيد عن 300 مليون دولار أمريكي. قارب الصواريخ الأمريكي الصنع من طراز إسحاق بحمولة كاملة تبلغ 600 طن فقط. في الوقت الحاضر تقدم معدات البحرية المصرية خاصيتين، أحدهما هو العدد الكبير من السفن الحربية المستعملة، مثل 4 فرقاطات من طراز مبارك، وفرقاطات سابقة من طراز بيري التابعة للبحرية الأمريكية، وفرقاطتان من فئة داميان، وفرقاطات سابقة من طراز نوكس تابعة للبحرية الأمريكية، وفرقاطتان من طراز يونغ إيجي، وفرقاطات سابقة من طراز بوهانغ تابعة للبحرية الكورية الجنوبية، وفرقاطتان من فئة السويس، وفرقاطات سابقة من فئة الاستطلاع التابعة للبحرية الإسبانية. فاصلة ميزة أخرى للبحرية المصرية هي أن البحرية مجهزة بالعلامة التجارية العالمية. بالطبع يرتبط هذا أيضا بالعدد الكبير من السفن المستعملة المجهزة. من حيث الغواصات، البحرية المصرية الأصلية هي تقريبا جميع غواصات الفئة R القديمة على الطراز السوفيتي، ولكن في عام 2020 قامت البحرية المصرية بتحديث قواتها البحرية الخاصة. في الوقت الحالي تمتلك البحرية المصرية 4 غواصات ألمانية الصنع من طراز 209 من النوع 1400، بالإضافة إلى فئة سمك السلور الفرنسي، والغواصات التقليدية S-26 وفئة الكيلو الروسي. بالإضافة إلى ذلك تمتلك البحرية المصرية أيضا واحدة من قدرات إسقاط القوة الاستراتيجية القليلة في الشرق الأوسط، وقد وصل سلاح مشاة البحرية إلى 4000 شخص.
قوتها الجوية جيدة أيضا لمعدات شراء الطوابع مشهورة. القوات الجوية المصرية الحالية مجهزة بأكثر من 40 طائرة عسكرية من الولايات المتحدة وروسيا وفرنسا ودول أخرى. مصر في الجو مجهزة بعدد الطائرات العسكرية في الجو حوالي 1000. ومن الجدير بالذكر أن المعدات العسكرية المصرية ليست كبيرة الحجم فحسب، بل إن مستوى الجودة جيد أيضا، مثل سلاح الجو الذي يمتلك طائرات F-16 الشهيرة، وهناك مقاتلات رافال وميج 29. ويمكن القول إنها مجموعة من المقاتلات المتقدمة من الأنظمة الرئيسية الثلاثة للولايات المتحدة وروسيا وأوروبا، وطائرات الاستطلاع والمقاتلات الإلكترونية وطائرات الإنذار المبكر المحمولة جوا فاصلة. ومن الجدير بالذكر أن مصر مجهزة بعدد مقاتلات F-16 لرابع أكبر دول العالم، وتأتي في المرتبة الثانية بعد الولايات المتحدة وإسرائيل وتركيا. ولأن الحكومة المصرية تولي أهمية للنقل، فلديها الآن 26 مطارا عسكريا، و7 مطارات مزدوجة الاستخدام، و20 مطارا من خطين، و1 مطار طريق سريع في زمن الحرب وحالة الإرسال الجوي المصري على ما يرام للغاية. وكما نعلم جميعا، فإن نظم الاتصالات ووصلات البيانات المجهزة بطائرات عسكرية من مختلف البلدان لا تتوافق مع بعضها البعض، ومن الصعب جدا أن تكون متوافقة، خاصة طائرات المعسكرين الشرقي والغربي. فالنظام مختلف تماما إذا كانت الدولة مجهزة بطائرات مقاتلة من المعسكرين الشرقي والغربي في نفس الوقت، فإن القيادة الموحدة في زمن الحرب ستصبح مشكلة كبيرة، مثل القوات الجوية المصرية المجهزة بطائرات ميراج 2000 واو، رافال، ميج شرطة 29 وسو شرطة 35 اس وإف شرطة 16، وللطائرات الفرنسية وللطائرات الأمريكية جيدة. بعد كل شيء، فهي كلها في نظام الناتو، وجميع روابط البيانات متصلة، مثل ميراج شرطة 200 ورافيل وإف شرطة 16 مجهزة بلينك 16 نظام ربط البيانات. التوافق دون أي مشاكل. نفس الاستخدام لنظام رابط البيانات لينك 16 للقوات الجوية المصرية إي شرطة 2 سي هوكي طائرة الإنذار المبكر يمكن أن تكون قيادة موحدة فاصلة، ولكن بالنسبة لطائرات ميج شرطة 29 وسو شرطة 35 اس الروسية الصنع، لا يمكن القيام بإي شرطة 2 سي التابع للقوات الجوية المصرية. لذلك طورت مصر بشكل مستقل مجموعة من نظام قيادة الدفاع الجوي المشترك الآلي المتوافق مع أنظمة مختلفة من الطائرات المقاتلة. تم تقديم هذه المجموعة من الأنظمة المسماة ريسك 2 إلى القوات الجوية المصرية في عام 2018، وهي قيد الاستخدام حاليا ريسك 2 لحل مشكلة العمليات المشتركة لأنظمة مختلفة من الطائرات المقاتلة، هو بناء نظام القيادة كمركز تشتت مجموعة البيانات من خلال محطة المعلومات المثبتة على الطائرة المقاتلة. يتم جمع البيانات في نظام ريسك 2، ثم معالجتها بواسطة نظام ريسك 2، ثم توزيعها على المحطات القتالية. ونظام القيادة يعادل محطة تبادل. بمساعدة محطة التبادل هذه يمكن تحقيقها القيادة الموحدة والجدولة المشتركة للطائرات المقاتلة من أنظمة مختلفة في الشرق والغرب. من البيانات الورقية وحدها، فإن قوة مصر العسكرية الحالية هي بالفعل فاخرة للغاية، ولا يمكن العثور على ثانية في أفريقيا على الإطلاق. والنقطة المتبقية هي قوة مصر الصناعية العسكرية، وقد حققت قوة مصر العسكرية في هذه العقود تقدما كبيرا. ولكن لكي نكون صادقين، فإن القوة العسكرية الإجمالية لمصر ليست جيدة مثل النمور الثلاثة الأخرى في الشرق الأوسط المجاور. ولكن بالنسبة لمصر فإن الصناعة العسكرية ليست مهمة، وتقع مصر في الشرق الأوسط، وهي حليف للولايات المتحدة وبريطانيا. حتى لو لم يكن هناك نظام صناعي عسكري، يمكنك أيضا الحصول على أسلحة متطورة عالية الجودة. بشكل عام، قوة مصر العسكرية جيدة حقا، إذا كانت الجملة التي يمكن تلخيصها هي الزعيم الأفريقي الذي تم شراؤه. ولكن قوة مصر العسكرية للنمو، فمن الضروري تطوير نظامها الصناعي العسكري الخاص القوات المسلحة التي بنتها جميع الدول. المقاتلون دائما غير مضمونين. كيف يفكر أصدقاؤكم في هذا؟ مرحبا بكم في ترك تعليق أسفل الفيديو. أراك في العدد التالي.